السلام عليكم الخوت، تحياتي لكم، تبارك الله عليكم، صباحكم مبروك الاخوان. دابا الخوت تقريبا التوقيت راه 9 ادارية وقيله على ما اظن. خوت البارح جاو الدراري تولوا عندنا حيت كنا قادين ال loft جديد، جاو تولعوا الدراري ديال الجمعيه، الله يسخر لهم ان شاء الله. راه عندهم غدا مطلق ديال بوعلان، تقريبا عطيهم شي 160 كيلومتر تقريبا، الله يوفقهم. بالنسبة للخوت التعديلات اللي جبنا الاخيرة الخوت في السجنه، يعني شي حاجة بسيطة بحال هاد الطابله الخوت حطيناها هنايا، هاد اللعيبة هادي على حساب الحمام في الدخول، هادي هنا هاد ضرب الزرايا كانوا مصبوغ بالزرق حطيناها هنا، جا هو هذاك الخوت هنا في الخدمة ديالو. هادي الخوت حنايا حاطينها دابا هكايا secours هادي هنا. بالنسبة للخوت لداخل عاوتاني زدنا هاد اللعيبات لازوراي، كنت صابغه هما الطرف سبحان الله العظيم. في القطعة جات الشياطه اللي جات هنايا جات نيشان مع هاد الحطانه سبحان الله العظيم، جات بريقله. انا ندخل نوريكم لداخل كيفاش. واحد القضية الخوت، واحد ذكرت سيبيانوس الله يسمح لنا، البارح مع الدراري دخلوا يتولعوا هنا، حيدت الحمام، شي حمامات هنا كانوا كيطيروا في هاد البلاصة، حيدتهم حيت ما بغيتش مع دخلت الدراري، ما بغيتش على حساب الباب باش يخرج شي حمام يهرب لنا. ذكرت سيبيانوس راه من البارح هو ناعس على البيض، النتوه ديالو ها هي 11 نابر هنا الخوت. بالنسبة لهادي ها هي كيفاش درنا لها الشين، هي راه تبان لكم هنايا شي طرد لا زوراي، ها انتم الخوت ها هو هكا. هادي علاش درتها الخوت هنايا على حساب فوقت الذكورة والنساوي، باش الا طلعوا الذكورة ولا النساوي لهنايا ما يشوفوش الجهة الاخرى بلاصة الذكورة باش ما يبقاش يهيجوا بزاف. هنا الخوت ها هي النتيوه، ها هي انتم الشنيبرات هنا خافين، هنا الشنيبرات وكاين شي ياسات كبار. ها النتيوه الخوت تقول ها هي شوف سي دابا نرجعها جات الذكر ديالها. مازال واحد الكوبلات الخوت ما زوجناهمش، نتمنى ان شاء الله يكون فيهم الخير. كاين واحد الذكير هنا الخوت هذا، وانا نلاقيو مع هاد النتيوه، النتيوه ما شاء الله هادي نلاقيوها معاها ان شاء الله. وكاين شي شنابر خلاص هنا راه تلفونا، خصنا نعاود نرجعو للدفتر الخوت حيت راه مقيدين على حساب الوالدين. كاين هذا الخوت هذا اللي الذكرى الاخوة راه بنت خوه ضربات quatrième في المنطقة ديال قصر السهلي. هذا كنت واحد الصديق كنت عاطيه شي حاجة وسقات ليه واحد النسوة، الحمد لله ضربات عنده quatrième. نتمنى ان شاء الله الخير والله يوفقه ويوفق الدراري. وبالنسبة للبارتيات الخوت اللي زدنا لداخل هادو شي على حساب النفه الاخوان، ها هما زدناهم في كل سجنه، كان شوية عندنا كيعطي داك الغربي بزاف الاخوان، زدناهم تمايا وزدناهم حتى هنايا في السجنه الاخرى، يعني في ثلاثة د السجاني. هانتوما الخوت يعني ما بقاش داك ال courant d'air بزاف الخوت هنايا، لان هنا دابا ال perchoir كما كتشوفوا يعني بعيدة على السقف تما تقريبا شحال، تقريبا شي 60 سنتيم الا جينا نعبرو، يعني الا كان جالس هنا الحمام يعني ما يوقعلاش داك البرد، يعني يوقع عليه ال courant d'air ولا شي حاجة. هنايا الخوت كذلك هنا حتى هنا سديناها مزيان شوية هنا الخوت كما كتشوفوا، نتمنى خير ان شاء الله. وراه نفس الخدمة الخوت في السجنه ديال ال production، نفس الخدمة. ان شاء الله نجيبو ديك النتيوه، وخصنا نقادو واحد الكوبلات دابا باش على حساب الخدمة الخوت، يعني راه يعني ال préparation ديال الخدمة الخوت راه ما بقى والو. هاد الذكر هذا الخوت راه كان عيان شوية الخوت، هذا كان فيه شي شوية الشخره حنا عازلينو، يعني راه ماشي شي شخره بزاف، غير تحسبا. المهم حنا راه عطينا البارحة واحد الكينه على حساب الشخره الخوت، الذكير راه تياكل ما به والو، هي المهم فيه شوية الشخره عزلناه باش الامور غادية مزيان. انتم الاخوان توليعه خفيفة. هادو الشنيبرات اللي شاطو علينا الخوت راه كنا ماشي شاطو، المهم خليتهم نخدم بهم انا الخوت، لقيتهم عندي شي ذكوره في الرديد عندهم منهم هاد النتيوه هادي، هاد النتيوه، هاد الذكرى الخوت هذا ما بغاش يتكلم، هذا راه خليه على خاطرو. واحد الذكر هذا الصبريوني ساقر الخوت، ونتمنى ان شاء الله يعطينا شي حاجة ديال الانتاج باش نقصرو مع الدراري. وبالمناسبة الاخوان هذه الام ديال هذيك النتيوه اللي ضربات عند اخ عبد الحق الحميداني، هذه راه ولعت فيها الدراري البارحة جاو تولعوا، تحياتي ليهم الله يسخر ليهم. نتيوه زرقاء هذه déjà عاطيني الحمد لله انجازات ولادها، بنتها عاطيني داك العام première في المطلق ديال المطلق الكاريتي، ولدها عاطيني primé في الاتحاد ديال في الموسم ديال 2024 في الريش، منطقة الريش. ضرب premier في الاتحاد ما بين 1000 والريساني، منطقة ديال الريش. نتمنى خير ان شاء الله الاخوان. هذا ذكيره الخوت، هذا خلاص الخوت. واحد الصديق كان قال لي خليه عليا، مازال ما جاش جده الذكير هذا الخوت. هذا عنده خوت لاعبين كيتسمى، ولكن هم هادو ما لاعبينش، هادو شنابر. هادو كنت تلعب بهم العام، ولكن قدر الله ما شاء فعل، حيت تحولنا الخوت. يعني راكم عارفين الخوت، دابا كتبني سجنه جديده، يعني ما يمكنلكش تلعب بحمام موكر، يعني غادي يوقع لك ال décalage في اللعب. يقدر يجي يمشي لك للدار القديمه، غتلقى مشكل، كنقولوا انت لاعب وما لاعبش. اللهم من الاحسن الاخوان يعني تعطي راسك الراحة كما تيقولوا، يعني تتربي على خاطرك الخوت. هذه انت وهاد السيبانات انتم الخوت، هي راه خليتها هنايا، خصني نرجعها باش نعس على البيض. ايوا هذا ما كان الخوت. ان شاء الله اخوان ندير دابا فيديو خفيف في الصباح. مازال الاخوان ما فاطرينش، والله الا مازال ما فاطرينش. ان شاء الله نهبطوا نفطروا. مازال ان شاء الله ما عندنا فيديو جديد عند الاخوان ولا هنايا في السجنه. الاخوان المهم ان شاء الله اللي كنبغى شي حاجة الفريخات، شي حاجة زوينه، top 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 ديال اللعبة الاخوان. ان شاء الله نفرخوا لينا باش نلعبوا ان شاء الله. وديك الساعة ان شاء الله اللي كنبغى فريخات مرحبا، عندي كوبلات براويين، شي حاجة زوينه. عندي والدين يعني لاعبين ولادهم هنايا عاطين ان شاء الله. دابا نولعكم فيهم واحد بياسه بياسه، اللي كنبغى فيهم شي بياسات، شي فريخات نوجدوا له، مرحبا والف مرحبا.